بسم الله الرحمن الرحيم. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير وصحة وعافية. شباب، اليوم عندنا طريقة تغيير اسم حساب الفيسبوك بعد تجاوز الحد المطلوب. هو الحد المطلوب 4 مرات، يعني تقدرون تغيرون. الطريقة تصير مرة واحدة، كل حساب تصير عليه مرة واحدة شباب. الطريقة اكثر من مرة ما تصير. نكتب هنا الاسم الاول، مثلا شباب هنا فيروس المدينة، ما عندي بالاسماء، ما عندي هنا الاسم البديل. نحط هاي علامة الصح ما يتضمن هذا الاسم في يومياتي. شباب هنا نكتب الرمز، نضغط انتر. مثل ما تلاحظون شباب الطريقة تصير مرة واحدة شباب، الطريقة أكثر من مرة ما تصير، أبد ما تصير. طريقة تصير بكل حساب مرة واحدة. إن شاء الله يكون درس هذا اليوم عجبكم. تقبلوا تحياتي، كان معكم على الشرح أخوكم طه العراقي.